لتفسدن في الأرض. أنا لما عملت هالقناة كنت عاملها للانتقاد الكوميدي، لأنتقد كل شي بشوفه غلط بهالحياة بطريقة كوميدية. بس هالمرة بدي أنتقد شي شايفه غلط بطريقة دموية. يا جماعة اللي ما بيعرف، طبعا هلأ ما حدا رح يعرف، لأنه ليش؟ مشاهيرنا العرب، فخر العرب والمشاهير السوريين والفلسطينيين والعراقيين والسعوديين كلهم مجايبينكم برامج رمضانية، برامج مقالب شاغلينكم فيها. ما بيعرف امبارحة بليلة 14 رمضان، بليلة 14 رمضان كان اخواتنا الفلسطينيين معتقلين بالقدس مشان اليهود الصهاينة ما يدخلوا عليها. يمكن انا هلا عم بصور هذا الفيديو، يمكن احسن انزله، يمكن انزله ويحذفوا لي اياه شركة يوتيوب، بس انا مش هاممني. انا الهاممني اطلع احكي كلمة الحق. كانوا معتكفين اخواتنا الفلسطينية، وكان في بنت فلسطينية سمعت القصة انا هلا وجيت من قهري جيت احكيها. كان في بنت فلسطينية عم تحاول تدخل القدس، اجوا الجنود الاسرائيليين ليطالعوها من القدس، صاروا يضربوها. في شاب فلسطيني شهم ما تحمل المنظر وراح يدافع عن هي البنت. هجموا عليه جنود الصهاينة وصاروا يضربوه، اكثر من 20 رصاصة دخلت جسمه، وهذا الشيء ادى باستشهاد الشاب في الحال. الله يرحمه، كان شاب شهم. بتمنى الكل يقرا الفاتحة على روحه، لانه كان شاب شهم. ما بعرف شو اسمه، بس مين كان يكون الله يرحمه. يا جماعة أنا طالع لأحكي على هالشي، بركي أنا بحكي هالشي وغيري بيحكي على هالشي وبيطلع هالشي ترند أحسن من رقاصة، وأحسن من هذا لما قصف هاد، وهداك لما حكى على هاد، والبنت لما حكت مع الشاب بطل هو ترند. أنا بتمنى هالموضوع يطلع ترند، يصير حكي كل العالم، بركي بخف الضغط على أخواتنا الفلسطينيين. هلا هن عم بحاولوا يقتحموا الأقصى وأنا مالي هنيك، يمكن اقتحموه يمكن ما اقتحموه، بس حبيت أوجه رسالة لأخواتنا الفلسطينيين. مو بس نحن، كل شاب عربي معكم بالقلب والروح ودمه فدا الأقصى. بس نحن حاليا ما عم نحسن نعمل شيء، ما فينا نقدم شيء غير بالطريقة المادية، ومنيتنا ولا على حالنا. يعني انتم مالكم بعازة هالشيء، منيتنا ولا على حالنا. انتم بدكم شباب تقاتل، ونحن حيجزينا كان الشباب بأوروبا وان كان الشباب التركية. ما فينا نحكي، ما فينا ننزل، ما فينا ننزل على فلسطين وندافع، ما فينا نعمل شيء. وشايفين الوضع عنا بسوريا، نحن جرحنا جرحكم واحد. ما بعرف شو بدي احكي، عن جد ما بعرف شو بدي احكي. بس بتمنى احسن ما الشيء اللي يطلع ترندات على التيك توك وبرنامج هاد وبرنامج المقالب وغيث مروان وناصر السلطي وهالجماعه اللي عم يطلعوا ترندات، بتمنى هالقصه تطلع ترند، لانه هالشيء اللي عم بحاولوا هن يلهونا بغير شيء. ومشاهيرنا العرب، الفخر العرب، بخافوا يحكوا على هيك شيء. ليش؟ مشان ما يجي علامه صفراء على الفيديو عنده يمنع عنه. هلا بالشكل عام اللي ما بيعرف، شركة يوتيوب لما بتحكي على موضوع هيك بتعطيك على الفيديو علامة صفراء انه هالفيديو ممنوع من النشر وممنوع من الربح. لهيك مشاهيرنا ما بيحكوا على هيك قصص، مشان يربحوا مصاري، مشان يربحوا مصاري. بس انا بالنسبة لي لا هاممني لا المصاري، واذا سكروا القناة كلها ما يهمني، المهم احكي كلمة الحق. هذا الشيء حرام على عم بصير. لو نحن ببلاد برا وما عم نحسن نعمل لهم شيء للي جوا، بس كمان مو ننسى القضية وما نحكي عنها طاول، ونطلع نلتهي بالرقاصات وبالبنات الوسخات وبالطالعين ترندات. لا اله أين أنتم يا حكام العرب؟ عن جد الله يرحمك يا صدام حسين. شوف كم عنوان عربي عندنا، كم رئيس. صدام حسين رئيس جمهورية، فلان الفلاني رئيس جمهورية، فلان الفلاني ملك، فلان الفلاني ملك، فلان الفلاني ملك.
أي باية فتحة صدر من واحد يسمع نشرة الأخبار ويسمع حلقة الرؤساء وملوك وجيوش ودول، وتالي 5 مخبطين يقتلون بشعبنا فلسطين وأطفالنا يذبحون بيهم ويهينون نسائنا. تصدر تصريحات معيبة، تصريحات والله خلنا نشكل لجنة دولية، يعني لجنة أمريكية، دولية يعني أمريكية. كافي قبول بالمهانة، كافي ضعف، كافي ضعف. ينبغي أن يوضع حد للصهيونية. الله يرحمك يا صدام حسين. يا جماعه ما بعرف شو اقول عن جد، والله العظيم مخنوق لدرجه على الشيء اللي شفته، بس ما بيطلع شيء اسوي بايدي. يعني الكل ما بيطلع انه اطلع احكي على الاقل احسن من غيري الملتهيين بالترندات وملتهيين بمقالب وملتهيين ببرامج المقالب وملتهيين بالمسلسلات. يا جماعه بس لهم قصة نهاية الفيديو تبع اليوم. بتمنى تطالعوا، ما بدي لا اعجاب ولا اشتراك ولا تعمل شيء للفيديو، بس بتمنى تطالعوا هاشتاج القدس لنا وكلنا معك يا قدس بكل البرامج. وهذا الفيديو حب الله تحط عليه اعجاب، ما حب الله كمان كيفك. يا جماعه وبس انتهينا الفيديو تبع اليوم. سلام.